السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم شباب؟ بنكمل اليوم موضوع المستقبلات الحسية وبنحكي عن ثاني نوع من المستقبلات الفيزيائية اللي هو المستقبلات الصوتية. شو المستقبلات الصوتية؟ هي الموجودة في الأذن، يعني بالتالي تعريفها هي مستقبلات حسية متخصصة بالتقاط اهتزازات الصوت وتحويلها إلى جهد فعل، ثم بيتم نقل جهد الفعل هذا إلى مراكز السمع الموجودة في الدماغ لإدراك الصوت. عشان نفهم كيف بنسمع، كيف بيتم التقاط الموجات الصوتية ثم تحويلها إلى جهد فعل ثم إلى إدراك الصوت، لازم نعرف تركيب الأذن. وتركيب الأذن أنه بتكون من 3 أجزاء رئيسة، وأنا دائما أحب أسميها هي عبارة عن 3 في 3 في 3، والجزء الأخير هذا بيكون مكون كمان من 3 أجزاء. تمام؟ نشوف الأذن بشكل عام مكون من 3 أجزاء رئيسية اللي هي الخارجية والوسطى والداخلية. خلينا نتكلم عن الأذن الخارجية. شو مكوناتها؟ سنجد أنها مكونة من 3 أجزاء اللي هي صوان الأذن وقناة السمع والقناة السمعية، وفي آخرها في عندنا غشاء الطبلة. إذن في عندنا صوان الأذن أو الصوان، في عندي كمان قناة السمع، وفي عندنا كمان غشاء الطبلة. نرسم ونشوف شو هذا الموضوع اللي عندنا. فهذا الأذن بهذا الشكل، هذا الصوان وفيه تجاعيد معينة. هذه التجاعيد تختلف من شخص إلى آخر، وظيفتها تجميع الأشعة عفوا الموجات الصوتية، وبالتالي هذا هو الصوان. بحزم أو بجمع الموجات الصوتية اللي جاية على الأذن، بحزمها وبمررها إلى الداخل قناة السمع، هاي القناة السمعية. وفي نهاية القناة السمعية في عندي ماذا؟ في عندي غشاء الطبلة. غشاء الطبلة، هذول الأجزاء ال3 شو يمثلوا؟ الأذن الخارجية. الأذن الوسطى الآن هي عبارة عن غرفة هوائية صغيرة مملوءة بالهواء، غرفة صغيرة مملوءة بالهواء، وتحتوي على 3 عظيمات، وفي لها قناة تنتهي إلى البلعوم تسمى قناة أوستاكيوس أو نفير أوستاش. هذه من الداخل فيها 3 عظيمات، عظيمة صغيرة مرتبطة بغشاء الطبلة يسمى المطرقة، ثم عظيمة أخرى تسمى السندان، والسندان مرتبط بأصغر عظيمة موجودة في جسم الإنسان اللي هي الركاب. والركاب من اسم آلة، وهو الأداة اللي بتستخدمها، بتحط رجلك على السرج بتطلع فوق ظهر الخيل أو ظهر الدابة، هذا يسمى الركاب. وبالتالي هذه العظيمة، عظيمة الركاب، هاي أصغر عظيمة في جسم الإنسان، حوالي طولها 2 ملم. إذا لا في عندي هنا الركاب، عفوا الركاب، وهذا السندان، وهذه المطرقة، وبشكل متتالي. وهذه القناة اسمها قناة أوستاكيوس. يوجد الآن الأذن الداخلية، وهي أهم الأجزاء التي سنتكلم عنها، وفيها مراكز أو خلايا المتخصصة في السمع. الآن هذا الركاب جاي مباشرة أو بطل على نافذة أو كوة تسمى النافذة البيضاوية. يعني الجزء الداخلي راح أرسمه وكأنه يشبه تماما شكل الحلزون. هذا الحلزون في عندي هذه الكوة أو الانبعاج، وفي عندي كمان كوة ثانية أو انبعاج يسمى النافذة المستديرة، وهذا بيقودنا إلى العظيمات ال3 المتعامدات اللي تسمى القنوات شبه الدائرية والقنوات الهلالية في بعض المصادر، زي الهيدفون. فهي 3 هيدفونات متعامدة على بعضها البعض بهذا الشكل، والثالثة جاية عمودية بهذا الشكل. المهم هذه زي رأس الحلزون، هذه تسمى القنوات الهلالية ال3 أو القنوات شبه الدائرية. ثم جسم الحيوان بالحلزون يمثل الدهليز الذي نتكلم عنه، هذا اسمه الدهليز. والحلزون أو القوقعة لها صدفة أو شل بهذا الشكل، هذه الصدفة
جاي على 3 طيات أو 3 ليات، هاي تسمى القوقعة. وبالتالي الأذن الوسطى إذا بنرجع الترتيب مكون من 3 ضيمات اللي هي مطرقة زائد سندان زائد ركاب، والأذن الداخلية مكونة من القنوات شبه الدائرية، وأيضا مكونة من الدهليز، وآخر جزء اللي هو القوقعة. الآن الدهليز هذا حكينا فيه عليه كوتين أو في عليه نافذتين، أهم واحد اللي جاء عليها الركاب هذا الجزء الإبعاجي اسمه النافذة البيضاوية، هاي تسمى النافذة البيضاوية، وهي ذات غشاء مرن سنرى أهميته بعد قليل. في هي كمان نافذة أخرى تسمى النافذة المستديرة. تمام. الآن القوقعة يا صديقي هذه مكونة من 3 قنوات متتالية متتابعة، واحدة بالأعلى واحدة بالأسفل وواحدة بالنص جاي. فعلى الترتيب هذا الدهليز اللي هو الكوريدور يعني ممر، لو مشيت فيه ستجد أو ستصل إلى امتداد أول قناة في القوقعة تسمى القناة الدهليزية، وهي امتداد لمين؟ لهذا الدهليز. إذن هذه القناة الأولى اسمها القناة الدهليزية، ثم ترتقي القناة الدهليزية لتأتي إلى القناة الطبلية في الوسط، ثم أعلى شيء القناة القوقعية. الطبلية في الوسط؟ الطبلية في الوسط جاي، نعم. القوقعية جاي زي علية فوق من حيث الترتيب. وهذه القوقعية فيها جزء أو فيها يعني شيء مهم جدا يسمى عضو كورتي، يعني زي العلية. يعني هذا الشكل كده جاي مثلا في باركينج، طالع من الشارع خشيت في باركينج الأول، بعدين تطلع طلوع، بعدين بتنزل في النص في القناة الطبلية، بعدين بترجع لداخل وين لفوق للقوقعية. الآن هذا الترتيب مهم جدا، والأهم من ذلك اللي هو الشيء الموجود في الداخل هون في عندي في القناة القوقعية ايش بنسميه؟ عضو كورتي. راح ارسم عضو كورتي الحال وشوف شو تركيبه. الآن هذه الأذن الداخلية موجود فيها سائل يسمى السائل الليمفي. السائل الليمفي. إذن هذه القناة الداخلية مملوءة بسائل ليمفي أو سائل لمفاوي. الآن الأذن الداخلية هذه عبارة عن سلسلة من القنوات المعقدة تسمى التيه، وبالتالي هذه الأذن الداخلية المكونة من قنوات هذول ال3 شبه الدائرية والدهليز والقوقعة، هذه عبارة عن سلاسل معقدة من القنوات مشهورة باسم التيه أو الدميز، يعني المتاهة أو ما شابه ذلك. لأن نأخذ عضو كورتي ونشوف تركيبه. عضو كورتي هذا بيتكون من غشائين، أحدهما سقفي والآخر قاعدي. إذا الآن نحكي عن تركيب عضو كورتي. تركيب عضو كورتي هذا هو المهم. في عندنا غشاء قاعدي وغشاء سقفي. هذا الغشاء السقفي زي المظلة زي الأمبريلا، هذا غشاء سقفي لأنه يقع في الأعلى، غشاء سقفي. وفي الأسفل غشاء قاعدي مختلف السماكات، كل سمك له علاقة بطول الموجة أو التردد اللي جاي في الموجات الصوتية. إذن هذا اسمه غشاء قاعدي. وبينهما في الخلايا التي تهمنا اللي هي الخلايا الشعرية. إذن في عندي هون الآن خلايا في نهاياتها بالأعلى في عندي شعيرات أو أهداب تلامس الغشاء السقفي، وهذه محاورها موجودة هنا. إذن في عندي الآن هذه خلايا تسمى خلايا شعرية، وهي نواة الخلايا الشعرية. وبالتالي في التسمية
هذه اسمها خلية شعرية، وهذول أهداب الخلايا الشعرية، وهذه النواة. ويوجد منها أيضا ومعها خلايا تدعم الخلايا الشعرية، تسمى برضو الخلايا الداعمة. إذن في عندهم كمان خلايا تدعم الخلايا الشعرية، تسمى الخلايا الداعمة. آلية السمع يعني كيف نرى، كيف نسمع، هذا هو المهم، آلية السمع. سنتكلم الآن عن الموضوع، والتلخيص أو الخطوات موجودة في الدوسية. شوف شو اللي بصير بالأول. تأتي الموجات الصوتية من خارج الجسم نتيجة اهتزازات الجسم أو منشأ هذا الصوت، وعارفين الصوت ينشأ نتيجة اهتزاز جسم معين. فتأتي الموجات الصوتية إلى صوان الأذن، بجمعها صوان الأذن ثم بحزمها وبدخلها إلى داخل ماذا؟ قناة السمع، وهذا يؤدي إلى اهتزاز غشاء الطبلة. لأن غشاء الطبلة يهتز ويهز معه المطرقة، والمطرقة بتهز وبتضرب على السندان، والسندان بيهتز وبيضرب على الركاب، لأن الركاب سيضرب على النافذة البيضاوية، بيهز هذا الغشاء المرن. فالسائل الليمفي الموجود في كل هذا الجزء الداخلي في القوقعة يعني والدهليز سيهتز، زي ما أنت بتضرب مثلا على كيس أو بالون شكله شكل البطة أو شكله أي كان بالون، فلما تضرب أنت على هذا الغشاء تبع البالون، المي اللي جوا راح تهتز. وبالتالي هذا الركاب وهذا النافذة البيضاوية لما الركاب يضرب بهذا الشكل بده يهز السائل الليمفي اللي جوا. هذا الاهتزاز سيتولد عنه موجات تسمى موجات ضغط، تنتقل هذه الموجات أو هذه الاهتزازات إلى الداخل بهذا الشكل. هذه الاهتزازات ستبقى تهتز حتى تصل إلى القنوات الثلاث في القوقعة، الدهليزية ثم الطبلية ثم القوقعية. الآن ستصل هذه الاهتزازات أو موجات الضغط إلى عضو كورتي بهذا الشكل، هي عضو كورتي. فالاهتزاز جاي من الأسفل، فعندما يهتز الغشاء القاعدي سيحرك معه ويهز معه الخلايا الشعرية، فستلامس الآن هذه الشعيرات أو أهداب الخلايا الشعرية ستلامس الغشاء السقفي يؤدي إلى اهتزازه، واهتزاز هذه الخلايا الشعرية سيؤدي إلى انثناء الأهداب تبعت الخلايا الشعرية. هذا الانثناء بحد هذه الجملة بالذات، هذا الانثناء هو سيشكل جهد فعل، سينتقل جهد الفعل عبر المحاور العصبية هاي اللي بتشكل العصب السمعي اللي رايح إلى مراكز السمع في الدماغ عشان يصير في عندي إدراك في الصوت. تمام؟ الآن الصوت اللي بتتحدث عنه أنت بيجيك صوت له تردد معين أو سعة معين، يعني عالي واطي أو ما شابه ذلك. اللي بتحكم وين الجزء اللي سيتم اهتزازه في الغشاء القاعدي زي ما حكينا، هذا مختلف السماكات، يجي الصوت على المكان اللي يتناسب مع سعته أو تردده. شو المعنى؟ المعنى أن أنت لازم تسمع الصوت زي ما طلع من مصدر، وبالتالي إذا هذا الصوت في صوان الأذن تم تحزيمه يعني كأنه انخفض الصوت. في عندي الآن بسوي تضخيمين. أول تضخيم إنه غشاء الطبلة يعمل على تضخيم هذه الموجات الصوتية، وبيصل تقريبا هذا التضخيم ل20 مرة عشان يرجع الصوت لوضعه الطبيعي. وأيضا كمان النافذة البيضاوية هذه غشاء المرن اهتزازه أيضا كمان يعمل على تضخيم الصوت عشان يرجع الصوت كما ظهر أو كما نتج من مصدره، إنه عالي واطي بالصوت فلان أو علان. الآن شو علاقة قناة استاكيوس بالأذن وخاصة الأذن الوسطى؟ هذه قناة استاكيوس تفضي إلى البلعوم هون. هذا البلعوم متصل مباشرة مع مين؟ مع الهواء في البيئة الخارجية، يعني ضغط الهواء الجوي. فإذا اختلف الضغط الجوي عن مقدار الضغط الموجود داخل هذه الغرفة الهوائية، مين اللي بيعدي الموضوع؟ اللي هو ايش؟ الهواء الذي سيدخل عبر قناة استاكيوس. وبالتالي هذه قناة استاكيوس يعني بتنزل مثلا الغور تشعر في طنين في ذانك، لأنه برا بكون ضغط الهواء أعلى من ضغط الهواء جوا.
فعشان يتعدل زي اللي برا بدخل الهواء إلى قناة استاكوس عبر البلعوم، فبصير ضغط الهواء في داخل هذه الغرفة الهوائية مساويا لضغط الهواء اللي ورا، وبالتالي هذا الهواء وظيفته أو عبر قناة استاكوس وظيفته المحافظة على ضغط هواء متعادل وين على جانبي غشاء الطبلة. يجب أن يكون ضغط الهواء ماله متعادل. فالهواء اللي بيجي عبر البلعوم من قناة استاكوس اللي هو الهواء الخارجي أو الهواء الجوي بيدخل إلى داخل البلعوم ثم إلى قناة استاكوس ثم إلى الغرفة الهوائية هذه اللي هي الوسطى الأذن الوسطى، فبيعمل على تعديل ضغط الهواء على جانبي غشاء الطبلة. لأنه مرات تحس إذا أنت نازل مثلا بقول لك افتح ثمك إذا كنت نازل على الغور أو طالع بالعكس على جبل، فعشان يظل في عندك ضغط هواء متعادل ما تشعر بحالة هاي الطنين أو الوشة اللي في ذهنك. تمام؟ الآن بعد أن يحدث السمع يا صديقي العزيز، طاقة الموجات الصوتية هذه لابد أن يتم التخلص منها. يعني ما بضل في عندي هاي طاقات موجية للأصوات، تمام؟ فيجب التخلص منها، لأنه بقاء هذه الموجات تشكل ضغط هائل على الأذن وقد يسبب إلى انفجار القوقعة. هذا سؤال مهم. وجود أو بقاء الموجات الصوتية أو طاقة الموجات الصوتية في الأذن الوسطى قد يؤدي بالتالي إلى انفجار القوقعة، وكي لا يحدث ذلك يتم التخلص من طاقة هذه الموجات عبر اهتزاز نافذتين، وأهمهم النافذة أو غشاء النافذة المستديرة، وبيتم التخلص من هذه الموجات إلى الخارج كمان عبر قناة استاكوس. واضح يا شباب؟ نريد على السريع الخطوات، ملخص على السريع. إنه تأتي الموجات الصوتية من الخارج إلى صواب الأذن بحزمها إلى القناة السمعية، هذا يؤدي إلى اهتزاز غشاء الطبلة، تضخم غشاء الطبلة الموجات الصوتية أكثر من مرة، قد تصل إلى 20 مرة أو 20 ضعف، وهذا يؤدي إلى اهتزاز غشاء الطبلة إلى اهتزاز المطرقة في السندان فالركاب، وبالتالي يهتز الركاب بهز غشاء النافذة البيضاوية الذي بالتالي يهز السائل الليمفي الموجود داخل الدهليز، وتنتقل هذه الاهتزازات إلى القنوات الثلاث الدهليزية بالتتابع ثم الطبلية ثم القوقعية حتى تصل إلى عضو كورتي، فيهتز جزء محدد حسب طول الموجة وتردد الموجة لهذه الموجات في الغشاء القاعدي اللي بيهز معاه الخلايا الشعرية، فتهتز بالتالي أو تلامس الأهداف الخلايا الشعرية الغشاء السقفي فتنثني. الانثناء هذا يحدث جهد فعل، جهد الفعل ينتقل عبر العصب السمعي إلى مراكز السمع في الدماغ لإدراك الصوت. واضح يا شباب؟ تمام؟ الله يعطيكم العافية، وإن شاء الله نكمل بالفيديو الجاي عن مستقبلات الشم. شكرا لكم ويعطيكم العافية.